اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا غادي نحاول كنشرحوا فيه واحد لابليكاسيون فوندامونتال ديال دوزيام لوا دو نيوتن. هذا الفيديو هذا ديستيني سونسيولمون او دوزيام اني بكالوريا انترناسيونال بلوسيون فرونسي اللي هما ديال باركور اس دي تي، مي يمكن بطبيعه الحال حتى بالنسبه لصحاب بيسي علاش لا حتى صحاب سيونس ما فاهمين. غادي نحاول نركزوا فيه على لي زاستيس كومون يعني كيفاش نديروا نتعاملوا مع واحد الوضعيه ديال le mouvement du glissement sur un plan اللي هو horizontal mais avec front. تاخين دونك الوضعيه اللي غتكون عندنا بطبيعه الحال بصفه عامه غيكون عندنا واحد البلون اللي هو horizontal، فوق منه دينا واحد لو كور تاخين واحد لو كور اس، حيت كنقول واحد لو كور اس يقدر يكون مثلا ان كور، يقدر يكون مثلا ان موبيل، يقدر يكون مثلا جو سي با اون فواتور، المهم على حساب لونسومبل ديتود اللي عندك. ومين تعرف انت هذا لونسومبل ديتود غتقرا غير التمرين مزيان وغتبان لك شكون هي لونسومبل ديتود. اذا نعتبروا ان المجموعه المدروسه ديالنا لونسومبل ديتود ديالنا هو هذا لو كور اس. غليس افيك فروتمون، هذا افيك فروتمون رد البال تلقاه في التمرين. غليس افيك فروتمون سور ان بلون اللي هو اوريزونتال تاخين. دونك هنا غادي نحاولوا كنطبقوا عليه الدوزيام لوا دو نيوتن وكتدير شكون هما لي زيتاب، شكون هما المراحل باش كنطبقوا الدوزيام لوا دو نيوتن. دونك اول حاجه كنديروا كما قلنا هي كنحددوا لونسومبل ديتود. ثاني حاجه شنو هي؟ كنحددوا لي فورس اكستيريور، كنديروا لانفونتير دي فورس اكستيريور. ملي كدير لانفونتير دي فورس اكستيريور كتمثلهم على هذا الشيما هذا، كتجي هذا الشيما كتمثل عليه هاد لي فورس هادو. ابخي كتجمع هاد لي فورس كاملين وكدير كتساويهم اج جي. شنو كتبتي دابا؟ هذا هو الدوزيام لوا دو نيوتن. ابخي كدير لا بروجيكسيون على لي زاكس. شنو هما لي زاكس؟ تختارهم بعدا، تختار المحور ديال الافاصيل ومحور ديال الاراتيل وكدير لا بروجيكسيون على لي زاكس. من بعد حيت كدير لا بروجيكسيون على لي زاكس مروح عندنا قيسي ا اكس وقيسي ا اي، ولكن بما ان الحركه عندنا غير مع او اكس غادي نلقاو غير ا اكس. متفقين؟ الحركه كتتم وفق او اكس. اذا نعتبروا ان لو سونس دو موفمون غادي لهاد الجهه، هاد الجسم هذا كيتحرك من اليسار نحو اليمين. اذا لاكس غادي ناخذ لاكس اكس ديريجي في لو سونس دو موفمون. لو فيكتور يونيتير ديالو هو اي، وهنا عندنا او متفقين، وهنا عندنا لاكس ديزيكالي مثلا، هنا عندنا متفقين. دونك هذا بالنسبه للوروبير. شكون هما لي فورس اللي كيخضع عليهم لو كور ديالنا؟ اول قوه ودائما كتكون رقم واحد هي لو بوا، غادي نمثل بي. دونك هذه لا فورس الاولى اللي هي بي. ونوتخ فورس لا فورس الثانيه هي ار لا رياكسيون دو سور، لحقاش كاين عندي واحد لو سور، كاين عندي واحد السطح. اذا بما ان كاين عندي سطح غتكون لا رياكسيون ديالو اللي هي ار. وهاد ار بما ان كاين تماس افيك فروتمون قالوا لي في التمرين هاد ار غتكون فيها دو كومبوزونت، لا كومبوزونت نورمال et la composante tangentielle اللي كتسمى لا فورس دو فروتمون. اذا غتكون عندي اف وغتكون عندي ار ان دو كومبوزونت بحيث الصوم ديالهم المجموع ديالهم غادي يعطيني ار اللي هي لا رياكسيون دو سون. اذا هاد لي دو فورس اللي درت دابا كيفاش درت دو فورس؟ راه كاينه تما اربعه. هي دو فورس اللي عندك الاولى هي البي والثانيه هي ار. لحقاش حيت كنقول فورس كنقول اكتور وكنقول ريسيفر، كنقول جسم مؤثر وكنقول جسم مؤثر عليه. دائما الجسم المؤثر عليه هو المجموعه المدروسه، هو لونسومبل ديتود. هاد لونسومبل ديتود ديالنا شحال من جسم كيأثر عليها؟ كتأثر عليها الارض، هاد القوه ديال التاثير ديال الارض، كتأثر عليها الجسم هذا بالمستوى هذا هو ار. غير هذه كنقسموها لجوج. ماشي كاين زعما كاين عندي زعما جوج ديال لي زاكتور، كاين عندي اكتور واحد ولكن بحال قلتي كيطبق تاثيرين. دونك في توتاليتي عندي دو فورس، لو بوا اي لا رياكسيون دو سول. تقدر تكون واحد دوطخ فورس هنا، يقدر يزيدنا واحد دوطخ فورس. شكون هو اللي يزيدها لنا؟ نص التمرين واضح ليكزيرسيس اللي كيحطنا التمرين. يقدر يزيدني واحد لوطخ فورس ولكن هنا خصو يشير لها بالسميه ويمثلها ليا في الشكل. فلا بيبار ديال يا اما كيمثلها في الشكل يا اما كيعطينا لي كاركتيرستيك ديالها. دونك غادي نعتبر ان كاينه واحد لوطخ فورس هنا اف اللي كتجرو باش يتحرك باش يمشي في هاد الجهه. شكون اللي كيطبق هاد لا فورس هادي؟ اما حبل يا اما جو سي با، المهم شي واحد كيطبقها، شي واحد كيجر مثلا تفكير. دونك شي واحد كيجرها بالوجه هادي ولا هاد الجسم هذا. دونك هادو هما لي فورس. عندي 3 فورس بي ار اي اف. دونك الا بغينا نطبقو الدوزيام لوا دو نيوتن، لو سيستيم ديالنا voilà, c'est le corps S. Le corps S, ou la S فقط subit لاش كيخضع؟ subit P son poids كيخضع le poids ديالو متجهة
زيد كاين عندنا ال سي لا رياكسيون دو سول رياكسيون دو سول صافي دونك هذه دوزيام فورس هذه نقدر نزيدها شويه شنو كتب نكتب ال كتساوي لا رياكسيون دو سول كتساوي ار ان بلس اف زعما انا عبرت عليها ار ان مع اف اللي هي دو فورس لا تخوا فورس شنو هي لا فورس اف صافي دونك انا نقدر نطبق الدوزيام لوا دو نيوتن دونك ها هما لي فورس عندي حددت لو سيستيم درت لانفونتير دي فورس مثلت لي فورس اختاريت لي زاكس غنديرو سولون او لا دابخي لا دوزيام لوا القانون الثاني لا دوزيام لوا دو نيوتن d'après la deuxième loi de Newton. Est-ce qu'il y a la deuxième loi de Newton dans un référentiel galinien, le référentiel terrestre, la sommation des forces extérieures, ça fait le système est égal à m, le produit de sa masse multiplié par son accélération, mais l'accélération surtout de son centre d'inertie qui est égale à ag. Donc la sommation des forces extérieures, la sommation des forces extérieures est égale à quoi? Est égale à M A AG. شحال عندي من قوة هنا؟ ها الأولى، ها الثانية، ها الثالثة. إذا غادي نديرو الأولى، la première force هي P plus R plus Z شنو كاين؟ F زد كيساوي M A AG. رد البال متجهة. صافي؟ هذا بالنسبة لي فورس. شنو هي ليطاب سويفون؟ غادي نحددو لي كوردوني ديال هاد لي فورس هنا خصك ترجع للفيديو اللي قبل الا ما كنتيش فاهم كيفاش دير تلقى لي كوردوني ساهله عطانا لي فورس كاملين ساهلين واش كنت مزيان راه واحد ديال ما سالش هذيك ار ما غاديش نهضروا عليها غادي نهضروا على ان مع اف وباش تبان مزيان هادشي شنو غندير غادي نعوض راسي ديك ار صعيبه ها نديرو بلاصتها نديرو بي وهنا عوض ار نديرو غير ار ان زائد اف متجهه زائد اف كبيره كيساوي ام اج. ايوا يلا بي سهله ولا ما سهلش؟ عموديه على او اكس اذا سهله ار ان سهله زيد اف مزيان سهله علاش عموديه على او واي والاخرى اف صغيره حتى هي عموديه على او واي. ودابا خصك تركز معايا مزيان شنو هو الاحداثيات ديال بي؟ على عموديه قلنا بي عموديه على او اكس اش كيعنيهاش؟ الا كانت بي عموديه على او اكس نقدر نستنتج مباشره بي اكس ديالها كيساوي زيرو. بي مع او واي كي دايرين عندهم دو سونس اوبوزي عندهم منحيان متعاكسان داك الشيء غادي ندير ناقص بي زيد لا فورس الثانيه اللي هي ار ان. شنو هما لي كوردوني ديال ار ان مالها عموديه حتى هي على او اكس. اذا الا كانت عموديه على او اكس كتساوي ار ان اكس ديالها سي زيرو. ايوا ومالها واش بحال بي عندها منحيان متعاكسان؟ لا عندها نفس المنحى ار ان مع او واي عندهم ميم سونس. دونك هنا غادي ندير بلس ار ان. يعني دابا واستاذ الا كانت عموديه على او اكس كدير لها زيرو في اكس في الاول ديالها وي. الا كانت عموديه على او اكس كدير لها زيرو في الاول ديالها لحقاش الاول هو الاوفسول هو البي اكس. صافي هذا بالنسبه للاحداثيات ديال بي و ار ان. بقات لنا اف. يلا شنو نديرو في اف؟ شكون هما الاحداثيات ديال اف؟ فكروا شويه شنو الاحداثيات ديال اف؟ وي شوف نقولوا على اف صغيره. دونك اف صغيره عاوتاني هي عموديه على او واي عموديه على او واي. اذا ماشي بحال هادو اللي عموديين على او اكس هنا اي ديالها هو اللي كيساوي صفر. صافي علاش؟ لحقاش فيه بونديكولار او واي. هادشي راه هضرنا عليه بزاف بالنسبه للحصه الماضيه ولا بالنسبه للفيديو السابق. الفيديو السابق راه هضرنا مزيان على الحالات يعني ديال هادوك لي فورس كيفاش نديرو نحددو لي كوردوني ديالهم. اذا ما غاديش ندير زيرو في فيزيك لحقاش ما عموديش على او اكس عموديه على او واي. هنا غادي يكون عندك زيرو. ايوا بلاتي دابا هاد الاف هادي عندها نفس المنحى مع او اكس ولا منحى معاكس؟ بطبيعه الحال راه منحى معاكس. داكشي علاش غادي ندير هنايا ناقص اف. زيد بقات لنا اخرى اف كبيره شنو نديرو لها؟ بحال اف صغيره. كيفاش بحال اف صغيره؟ زعما حتى هي عموديه على او واي. دابا بما عموديه على او واي شنو نديرو لها؟ ايكغيك ديالها هو اللي كيساوي صفر ولكن اف كبيره مع او اكس عندهم ميم سونس. دونك غادي ندير هنايا اف. صافي دونك هادو هما الاحداثيات. هذا بي اكس
هذا كله بي واي ار ان اكس ار ان واي اف اكس اف واي اف كبيره اكس اف كبيره واي. اتونسيون بالنسبه للكلام اللي كيديروا هنا المتجهه خطا، ما تديروش المتجهات بين قوسين، لا كنديروهم هنا. ردوا البال مزيان، حاول ما امكن تكتب الكتابه ديالك تكون صحيحه. دونك هادو اللي كيكونوا بين قوسين كيكونوا عندنا الاحداثيات لي كومبوزون، متفقين؟ المركبات ديال لي فورس، متفقين؟ يقدروا يقولوا بوزيتيف، يقدروا يقولوا بوزيتيف، يقدروا يقولوا نيجاتيف، سا ديبون لو كا، ولكن لانتونسيتي توجور بوزيتيف. دابا غنوليو لا بروجيكسيون، ولكن باقي عندنا واحد الفيكتور اخر اللي هو ا جي. شنو نقولوا على ا جي مالو؟ دونك ا جي بما ان الحركه تتم فقط وفق او اكس، بما ان المتحرك يتحرك وفق او اكس، يعني شنو؟ يعني ان المتحرك ديالي كيمشي غير مع او اكس، فاكس فقط هو الذي يتغير، اكس بوحده هو اللي كيتغير. اما ايكغيك هذا الشيء ما كيطلعش للفوق ويعاود ينزل لتحت، نو كيمشي فقط غير مع او اكس. اذا بما انه كيمشي فقط غير مع او اكس، شنو نقدروا نقولوا؟ يعني اكس فقط الذي يتغير، يعني مشتقاته الثانيه ليس بالضروره. وما علاقه المشتقه الثانيه ديال اكس بأ جي؟ ولكن عندها علاقه مع ا اكس. شنو العلاقه؟ هي ان ا اكس كيساوي ديد او كاري اكس على ديد ديال سيدنا. ما كنتش عارف هاد العلاقه، واش غندوز الفيس او الفيديو الفيس. ديد او كاري اكس على ديد ديال سيدنا، يعني ان ا اكس هو المشتقه الثانيه ديال اكس بالنسبه للزمان. كذلك شنو هي ا ايكغيك؟ ا ايكغيك كتساوي المشتقه الثانيه ديال ايكغيك بالنسبه للزمان. هي المشتقه الثانيه ديال ايكغيك، غير عباره عن داله. اذا بما ان عاوتاني ايكغيك ثابت لا يتغير خلال الحركه، اذا كان عندك مثلا الاسقاط العمودي ديال هذا الجي على محور الاراتيب، غتلقى 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5. جميع النقط التي يمر منها الجي لها نفس الاورتو، يعني ايكغيك هل يتغير خلال الزمن؟ ما كيتغيرش. هو شحال كيساوي التغير ديالو الثاني؟ المشتقه الثانيه ديالو زيرو. زيرو كتعني انه لا يتغير، او بلغه الرياضيات المشتقه ديال واحد الحاجه اللي ما كتغيرش ثابته راه كتساوي صفر. هذا بالنسبه للديريفاسيون، يعني نقدر نكتب هنايا غير ا اكس صفر. دابا بالنسبه ديال لا بروجيكسيون، دابا هو اللي قال لك حسب لي ا اكس مثلا، قال ديتيرميني ا اكس، وشكون هي عاوتاني هاد ا اكس؟ الا قال لك حدد ا اكس او لا هي الاصول ديال ا، او لا قال لك ليكواسيون ديفيرونسييل، ليكواسيون غادي نخليها كاع غير ليكواسيون. قال لك حدد لي ليكواسيون ديفيرونسييل، ليكواسيون اوغير ياك، ولا حدد لي مثلا لا فورس اف سي بيان، ولا حدد لي اف صغيره. خصك دير لا بروجيكسيون على او اكس. دابا علاش بالضبط او اكس؟ لحقاش هو فاش كاينه عندك ا اكس، شوف فين كاينه ا اكس، كاينه في الاوفسول، وفين كاينه اف كبيره، كاينه في الاوفسول، فين كاينه اف صغيره، كاينه حتى هي في الاوفسول. اذا خصني ندير اسقاط على او اكس. دابا الا قال لي حدد ار ان، ديتيرميني ار ان، اون ابليكون لا دوزيام لوا دو نيوتن ديتيرميني لا فالور دو ار ان. خصك دير الاسقاط على او ايكغيك. قال لك حدد لي بي، خصك دير الاسقاط على او ايكغيك. متفقين؟ يدير دونك على حساب لا كيسيون. شنو قال لك؟ الا قال لك اون ابليكون لا دوزيام لوا دو نيوتن تروفي ليكواسيون اوغير دو لا فيتاس، وخصك دير الاسقاط على او اكس باش تلقى ا اكس ودير لابليكون تلقى في دو تي. الا قال لك اسيدي حدد لي ا اكس راه باين، دير لا بروجيكسيون على او اكس. قال لك اسيدي حدد لي ار ان، دير لا بروجيكسيون على او ايكغيك. سؤال واش يمكن نديرو اسقاط على او اكس وعلى ايكغيك بجوج دقه واحد يكونوا يستلموا منها بجوج؟ نعم فوقاش. الا قال لك اسيدي حدد لي ار، ايوا شوف ار شنو هي ار؟ ار راه فيها ار ان وفيها اف، يعني خصك دير اسقاط على او ايكغيك باش تلقى ار ان، وخصك دير اسقاط على اف باش تلقى، او لا بلوتو على او اكس باش تلقى اف صغيره. متفقين؟ اذا نكون انتيليجون شويه، نكون ذكي، نحاول ما امكن نشوف داكشي اللي كنقلب عليه فين مخبع، فين كاين، واش في الافاصيل الاولين او لا في الاراتيب. متفقين؟ وهذا بالنسبه لشنو خصنا نديرو بالنسبه ليطاب سويفون. نفترضوا مثلا طالب لنا لي زيكواسيون ديفيرونسييل، دونك علاش خصنا نديرو الاسقاط؟ نديرو الاسقاط على او اكس باش نلقاو ا اكس. اوكي. دونك بالنسبه لا بروجيكسيون، دونك هذا سي اون جوستيفيكاسيون ديال هادشي اللي كتبنا هنايا. La projection de quoi? De l'équation vectorielle. العلاقة المتجهية. اش من علاقة متجهية؟ هذه اللي عندك هنا سميوها نجمة. هاد ليكواسيون هذه ليكواسيون étoile suivant les axes اسيدي كاع حنا ما نديروش واحد نديروهم بجوج. Les axes de repère. Quel repère? Le repère OXY. Le repère ديالنا OXY غادي يعطيني نضبة، غادي يعطيني سيستيم فيه دو ايكواسيون، وحده غتخرج ليا من او اكس وحده تخرج ليا من او اي.
متفقين؟ اذا هذه العلاقه المتجهيه اللي عندك هنا عندما نقوم باسقاطها تعطينا جوج ديال العلاقات عدديه او لا deux équations scalaires. La projection d'une équation vectorielle sur les deux axes, en moyenne avec les trois axes, normalement en principe, alors تعطينا trois équations ماشي deux. Donc on a la projection على les axes. شنو غنلقاو؟ غادي نلقاو px plus rnx plus fx plus f كبيره x est égal à quoi? Est égal à ma ax. هذه la projection. هذا هو المعنى ديال la projection. متفقين؟ دابا يلاه قلبوا لي شكون هي px، شكون هي rnx، شكون هي f صغيره x، وشكون هي f كبيره x دابخي هادشي اللي عندنا هنا. إذا شنو هي px؟ إذا px هي الأولى ديال p. متفقين؟ مثلا كون قال لي دابا لا بغينا نديرو لا بروجيكسيون على او y، كملوا لي هاي على او y، شنو غادي ندير؟ هادشي اللي كتبتي هنايا بحالو غتكتبو لتحت، وملي جبتي اصلا انت كاع هادشي كامل راك جبتو من هادي من هاد لاغلاسيون اللي عندك هنا هي اللي كتبنا. اش تبدل؟ ايوا دابا بحال ديك اللعبه ديال عطينا الاختلافات اللي كاينين بين هاد العالم. شنو هما الاختلافات؟ الاختلاف رقم واحد هو ان المتجهات ما كاينينش، وحدها مزيان. الاختلاف رقم جوج هو ان زدنا اكس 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 اكس، شتي انا ما كاينش اكس ما كاينش اكس ما كاينش اكس ما كاينش اكس. الاختلاف رقم ثلاثه هو ان بالنسبه لاج جي ما درناش اج جي اكس، درنا اج ا اكس فقط. حتى درتي اج جي اكس راه صحيحه ما كاينش فيها خطا، ولكن للتبسيط عوض ما ندير ا جي اكس درنا غير ا اكس. وبلا بسطو حتى نديرو فيها غير ال اكس، ولكن راه المشكل شكون هو المشكل؟ لحقاش درتي غير اكس ال اكس بوحدها غادي نفهموها حنا راك كتهضر ليا على ار اكس الاوفسول ديال ال. فهمت داكشي علاش ما درناش التبسيط هنا وحيدناه لان لا تتبقى، ولكن هنايا بما ان كاينه غير اكسيليغاسيون وحده راه اكس معروف هو نتاع الاوفسول ديال ا جي و اي هو الارتوب ديال ا جي. بنفس الطريقه شكون هو سويفون او اي؟ غادي نديرو بي اي زائد ار ان اي زائد اف اي زائد اف كبيره اي كيساوي ام ا اي. متفقين؟ شنو الاختلاف اللي كاين من هذا الحال هذا الحال؟ شنو درنا ربي؟ شنو درنا كاع؟ شنو زعما الخطوه العجيبه اللي درنا هنايا اللي خصها واحد الوجود فكري اللي هو عظيم جدا؟ بدلنا غير اكس باي، بدلنا غير اكس باي فقط. يعني عرفتي دير لا بروجيكسيون على او اكس اوتوماتيكمون غتعرف دير على او اي. لحقاش كنبدلو غير اكس؟ علاش درنا هنا اكس؟ حيت كنديرو لا بروجيكسيون على او اكس. وعلاش ردينا هنا اي؟ حيت كندير لا بروجيكسيون على او اي. متفقين؟ دونك هنا سي لا بروجيكسيون سويفون او اي، هذه لا بروجيكسيون سويفون او اكس. ايوا دابا نعوضو، يلا شنو هي بي اكس؟ هاد بي اكس بي اي ال ان اكس ال ان اف اكس اف اي اف كبيره اكس اف اي اي هما الاحداثيات. هادو الاحداثيات ديال بي، هادو الاحداثيات ديال ال ان، هادو الاحداثيات ديال اف صغيره، هادو الاحداثيات ديال اف كبيره، هادو الاحداثيات ديال اج. شنو هما الاحداثيات ديال بي عندها 0 موان بي، ها 0 في الاولى موان بي في الثانيه. زيد ار ان اكس شنو عندها 0 ار ان، ها هي 0 في الاولى ار ان في الثانيه. زيد اش عند اف صغيره اكس، اف صغيره اكس سيدي عندها موان اف 0، ها موان اف ها هي 0. زيد اش بقى ناخذ؟ باقي شي حاجه اخرى، باقي اف كبيره. شنو عندي اف كبيره؟ عندها اف كبيره اللي نفسها اف كبيره وعندها 0 خاليه او وصلنا تساوي صافي راح خاصني معاها ام شنو هي ا اكس؟ ا اكس هي ا اكس، ا اكس هي ا اكس دونك غتبقى ا اكس. وشنو هي ا اي؟ شنو عندنا بلاصه ا اي؟ عندنا 0 دونك هنا فوا 0. متفقين؟ دونك هذه هي لا بروجيكسيون سويفون لاكس او اكس سويفون لاكس او اي او اي. سي تري بيان. دابا غادي ندوزو بالنسبه ليطاب سويفونت. الا كنفهموا هادشي غادي ندوزو ليطاب سويفونت ونخرجوا ما يمكن استخراجه من هاتين العلاقتين. دونك نشوفوا لو ماكسيموم دافورماسيون اللي نقدروا نلقاو من هاد العلاقات. دونك من هنا العلاقه الاولى بعدا نقدروا نلقاو ان اف كبيره ناقص اف صغيره. اش درتها بسيط فقط، عوض ما نبدا بناقص اف اف كبيره، اف كبيره ناقص اف كيساوي ام ا اكس. سي بيان. وهنا عاوتاني اش غادي تعطيك ناقص بي زائد ار ان زائد صفر تبقى هي زائد صفر تبقى هي كتساوي شي حاجه في صفر هي صفر. سي بيان. دونك هنا كنقدروا نلقاو ان ا اكس شنو هو ا اكس؟ هاد ام هادي ترجع لهاد الجهه، هاد ام تقسم عليها هي اف كبيره ناقص اف صغيره
مقسومه على ان. وشكون هي هذه ار ان؟ ار ان ما هي؟ هي بي. يعني الا قالك السؤال كالكولي لا فالور دو ار ان، كالكولي احسب لنا ار ان لا كومبوزونت نورمال بهذه الطريقه. ار ان راه هي بي، هي ام فوا جي، هي ام فوا جي. شكون هي اكس؟ هي اف كبيره ناقص اف على ام صغيره. سي اون كونستانت. علاش كونستانت؟ اف كبيره كونستانت، اف صغيره كونستانت، و ام صغيره كونستانت، اذا هي عباره عن ثالث لا يتغير. متفقين؟ دونك ملي كتلقى اكس تقدر تستنتج لا ناتور دو موفمون، مي لا ناتور دو موفمون ça dépend اش؟ ça dépend le produit AG scalaire VG. نزيدو هنايا ناتور دو موفمون، على هذا السؤال يقدر يتحط حتى هو ناتور دو موفمون، طبيعه الحركه. اش قلنا على طبيعه الحركه؟ دونك فيها قلنا قسمين، القسم الاول كنستنتجوه انطلاقا من طبيعه المسار، والقسم الثاني ملي كنجيبوه من تغيرات السرعه. من تغيرات السرعه ولا كيعطينا تغيرات السرعه، واش السرعه تزايديه ولا تناقصيه ولا ثابته؟ اش كنديروا؟ كنحسبوا لو برودوي سكالير ديال ا جي ياك متجهه سكالير في جي. اذا كان موجب اش كنقولوا؟ اذا كان موجب كنقولوا ان لو موفمون اي accéléré uniformément زين، ولا كان سالب شنو كنقولوا؟ retardé uniformément، وإلا كان منعدم كنقولوا راه uniforme. متفقين؟ لو موفمون اي uniforme. متفقين؟ دونك هذا بالنسبه لا ناتور دو موفمون. دونك غادي نحسبوا لو برودوي سكالير ديال ا جي سكالير في جي. بعدا لا بارتي الاولى عندنا لو موفمون اي مالو بالنسبه لما ان هاد الجسم هذا كيفاش كيتحرك؟ واش كيرسم لنا دائره مستقيم ولا منحنى؟ ولا اذا بقى كيتحرك شكون هذا اللي كيتحرك؟ هذا الجسم. ايوا من بعد الا كيتحرك هذا الشيء ديالو، هذا المركز ديال الثقل ديالو، هذا لو سونتر ديالو. الا بقى غادي هنا عاود هنا لونسومبل دو بوزيسيون، الا جمعنا بيناتهم شنو غادي نلقى؟ شنو غادي نلقى؟ راه غادي نحسبوا، غادي نحسبوا على مستقيم. اذا كنقولوا ان لو موفمون rectiligne, le mouvement est rectiligne. Le mouvement est rectiligne. مازال كملناش. est rectiligne. علاش؟ لحقاش rectiligne. علاش؟ La justification. Elle est justifiée. Car la trajectoire est rectiligne. إلا قالك زيد علاش عاوتاني لا trajectoire rectiligne؟ كل لحقاش قلتي لي في التمرين نتايا أن عندنا انجليسمون، عندنا انزلاق، عندنا حركة sur un plan horizontal, car le glissement il se fait sur un plan horizontal. Ok, باقي لنا la partie 2. Donc la partie 2 باش نلقاوها غادي نمشيو نحسبوا le produit scalaire et on a AG scalaire VG. اش كيساوي هاد AG scalaire VG؟ هذا كيساوي AX V تاع حساب الرياضيات زائد AY VY زائد AZ في زد. متفقين؟ هذا هو لو برودوي سكالير. ولكن لحسن حظنا، الله اعلم اذا لحسن حظنا، ان اي كتساوي صفر، ا زد كتساوي صفر. اذا الحركه فقط غير وفق اكس، يعني غير اكس اللي كيتغير، اي لا يتغير. اذا المشتقات الاولى والثانيه منعدمه، زد لا يتغير. اذا المشتقات الاولى والثانيه منعدمه. وصلت النظر اللي كتهضر بها ما كنفهموهاش، وإلا ما كتفهمهاش راك ما رجعتش فيها الدروس ديالك. لحقاش قلنا ان اي هو الموضوع كيعطيك في ايكغيك. شكون هي ايكغيك؟ في ايكغيك هي ديال ايكغيك على دي دو تي زيد. وشكون هي ايكغيك؟ ايكغيك هي ديد او كاري ايكغيك على دي تي او سينان، اللي هي ديد في ايكغيك على دي دو تي على قصد ديال الدرس. صافي؟ يعني في ايكغيك هي المشتقه الاولى ديال ايكغيك، و ايكغيك هي المشتقه الثانيه ديال ايكغيك. بنفس الطريقه بالنسبه لاكس، بنفس الطريقه بالنسبه لزد. اذا شنو يتبدل عندك؟ الا مشيتي لاكس غتقول شي اكس فقط. مشيتي عاوتاني زد هنا، زد حتى هنا، زد كلشي زد. صافي؟ دونك العكس. دونك كنقولوا ان في اكس هو المشتقات الاولى ديال من؟ ديال اكس. في ايكغيك شكون هو؟ المشتقه الاولى ديال من؟ ديال ايكغيك. و في زد شنو هو؟ المشتقه الاولى ديال من؟ ديال في زد. ايوا و اكس شنو هو؟ هو المشتقه الثانيه ديال من؟ ديال اكس. ايكغيك المشتقه الثانيه ديال ايكغيك، و زد المشتقه الثانيه ديال زد. دونك هادشي راه بحال اللي بان ليا راه كيتعاود لي عرفتي شكون هي اي شكون هي في اكس. اخويا راه بحال الا كنت كتهضر على اكس صافي كتهضر على اكس غتحيد اكس تباصو ايكغيك، تحيد ايكغيك تباصو زد، غتبقى ثلاثه ديال العلاقات. اذا بما ان هادو منعدمين كيساويو صفر حتى هذا كيساوي صفر، غادي يبقى ليا ان اجي سكالير في جي كيساوي فقط اكس
في اكس افيك دابا بلا نذكر متجهات السرعه. متجهات السرعه شنو هما خصائص متجهات السرعه الارضيه؟ هذا السؤال ديجا راه مشترك. اصلها هو تلك النقطه اللي بغينا نحسب فيها متجهات السرعه الارضيه ولا بغينا ندير فيها متجهات السرعه الارضيه. اتجاهها لا ديريكسيون ديالها هي اللي كتكون كونفوندو افيك لا تراجيكتوار الا كان ريكتيلين اولا كتكون طونجونت مماثله لا تراجيكتوار الا كان كيرفي ليني. لو سونس ديالها توجور هادي خصك تبدا مزيان. لو سونس ديالها توجور منحاها دائما هو منحى الحركه. اذا الموبيل كان غادي لهاد الجهه في حتى هي غتكون لهاد الجهه. صافي. الاستاذ راه ما نعرفش دابا وهذيك في علاش ما درناهاش جر القوى. وبنادم راه هذيك ماشي قوه، هذيك راها متجهات السرعه. ركز مزيان، ماشي اي متجه راه قوه، لا راه عندنا متجهات بزاف. لي فيكتور راه عندنا بزاف دي فيكتور. لي فيكتور راه كاين عطا الله دي فيكتور. كاين الاول هو لو فيكتور بوزيسيون اللي هو او جي، حتى راه فيكتور، حتى هذا فيكتور. زيد كاين عندنا الوحده ديالو المنظم ديالو هو او جي والوحده ديالو هي المتر. كاين عندنا واحد فيكتور اخر اللي هو المشتقه ديال هذا اللي هو في جي. متفقين؟ المنظم ديالو هو في جي والوحده ديالو هي المتر بار سكوند. وكاين عندنا واحد فيكتور اخر زيد هو لاكسيليراسيون ا جي. شنو علاقته هو المشتقه ديال في جي، المنظم ديالو هو ا جي والوحده ديالو هي المتر على السكوند وسيتنان. وكاين واحد فيكتور اخر اللي هو لا فورس، اللي حيت كنديرو لا فورس نعملو دي فورس اكستيريور، المنظم ديالو هو اف والوحده ديالو راه هي نيوتن. متفقين؟ هادو كلهم دي فيكتور، هادو كلهم متجهات، هادو كلهم بربعه اللي شفنا هنايا كنمثلوهم عن طريق متجهه، عن طريق سهم. ولكن ملي كنبغي ندير لانفونتير دي فورس ما كنقولش لانفونتير دي زاكسيليراسيون ولا لانفونتير دي فيتاس ولا لانفونتير ديال لي بوزيسيون. نو سي با فري، ما كايناش ما صحيحاش. اذا هذا عاوتاني بالنسبه له هذا سي اون اكسيليراسيون بوحدو، هذا في جي هي لا فيتاس، هذا او جي هي لا بوزيسيون. واش واضح؟ اذا ملي كنهضر على لي فورس راهو دي فيكتور وي، ولكن كاين فيكتور فورس ما عادش تجبني بزاف وحنا كيفاش راه كاين لا بزاف لا ولا داك الشيء في ترون كومان، داك الشيء في ترون كومان، داك الشيء في ترون كومان في التاسعه. ها اللي جديده تقول لا بزاف لا ولا الجا كيتبنى من 4 سنين هذه من التاسعه والسانكيام والسيزيام عند دابا الباك زاد الفيكتور واحد اللي هو اجي. متفقين؟ دونك ما تقدر تقول لا بزاف لا والو. كاين المساله هو ان هذا الشيء واش كنتي ضابطو من قبل ولا بقى عندك تراكم، ولا عندك تراكم واش مع راسك. حاول يمكن داك الشيء اللي راكم اللي عندي نحاول يمكن نتخلص منه، ما يبقاوش عندك الراكم، ما يبقاوش عندك الثغرات باش فقط هاد الجيل هذا نعرف نتعامل معاه. دونك هذا بالنسبه كنقول لي فورس الفرق بين لا فورس لو فيكتور سون توس دي فيكتور وي عندهم دي كارactéristiques لو سونس لا نورم لا ديريكسيون سويت لو بوين دابليكاسيون ولا هاد كنسميو لو بوين دابليكاسيون لوريجين سويت. دونك على حسب لي كارactéristiques ديال كل وحده نعرف كيفاش ندير نخرجو ونعرف الفرق بيناتهم. دونك هذا بالنسبه للفي. دونك في بما ان عندها نفس الملحه، شوف نفس الملحه مع او اكس، ايوا شنو الملحه ديال الفي؟ الفي غادي يكون عندها الفي نفسها زيرو، يعني ان الفي اكس شنو هو الفي اكس؟ هو الفي اكس هو نفسه هو الفي، بحال كما بالنسبه لاستخلاص طويلاتي هو الفي كي داير موجب. لماذا؟ لان المنظم هذا وهذا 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 حتى هو كلهم سوسون دي غروندور اللي هما بوزيتيف. المسافه دائما موجبه، السرعه دائما موجبه، التسارع دائما موجب، شده القوه دائما موجبه، لان المنظم دائما موجب. على حسب الرياضيات منظم واحد المتجه كيف ما كانت سرعه، كانت موضع، كانت تسارع، كانت قوه، منظمها دائما موجب لحقاش كيساوي لها خاصيه ديال اوفشور وسيتنان زائد اوفشور وسيتنان زائد انشوب وسيتنان. ولكن لي كومبوزون اكس واي زد لي كوردوني ديال الجي يقدروا يكونوا بوزيتيف يقدروا يكونوا نيجاتيف. لي كومبوزون ديال لا فيتاس في اكس في واي في زد يقدروا يكونوا بوزيتيف يقدروا يكونوا نيجاتيف. اكس اي واي ا زد تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. اف اكس اف واي اف زد تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف على حسب البروجيكسيون ديالنا. هاد لا فورس هادي واش غادي مع نفس السونس مع لاكس او لا ملحه معاكس او لا عندها اون كومبوزون اللي كتكون عندها ملحه معاكس مع لو لاكس ديالنا ولا عندها نفس لوس. هذا بالنسبه لي فيكتور اللي عندنا هنا. ايوا دابا الا عندك في اكس كيساوي في بوزيتيف اللي تبقى لك شكون غادي يحدد لي الاشاره ديال هاد الجدار؟ شكون اللي غادي يحدد لي الاشاره ديال الجدار؟ ساشون كو واحد فيهم راه موجب. متفقين؟ الجدار سالب في سالب ماذا يعطي؟ يعطي موجب في موجب يعطي موجب في سالب يعطي سالب في موجب يعطي سالب. اذا بما ان هذا موجب، اذا كان هذا موجب الجدار راه موجب، اذا كان هذا سالب الجدار راه سالب. كنطبق مزيان راه فيكسينا بعدا ان في اكس موجبه. واش دائما موجبه؟ نقدر نقول لك دائما موجبه بالنسبه ل اس في تي، نقدر نقولها حتى بالنسبه للبي سي بواحد النسبه اللي هي كبيره جدا.
ولكن بالنسبه للاس ام سي وسمارت نو، ماشي دائما موجبه. كاين وضعيات، كاين تمارين اللي كياخذوا ليا لاكس ديالهم، لاكس ديال ليتود كيكون في لو سونس اوبوزي، كيكون عندهم منحى معاكس لمنحى الحركه. علاش كنلقاو في لا بلوبار دي كا 90% ديال الحالات كنلقاو في اكس موجبه؟ لحقاش في لا بلوبار دي كا كنختاروا لاكس ديالنا غادي في لو سونس دو موفمون، يعني في لو سونس ديال لا فيتاس، يعني لا كومبوزون ديال لا فيتاس كتكون بوزيتيف، ولكن جو با توجور لو كا، ماشي هو دائما الحال. دابا نرجعو للحل ديالنا. دونك هذا لو برودوي هذا ا جي سكالير في جي كيساوي ا اكس فوا في اكس. الاشاره ديال ا اكس قلنا دونك عندنا ثلاثه الحالات، ا اكس بوزيتيف سي، الا كانت عندك سي اف انفيريور اف صغير، الا كانت اف كبيره صغر من اف صغير، اش تقدر تقول؟ اف كبيره صغر من اف صغير، يعني هذا الفرق هذا سالب، هذا ترد ديال الجهه، ترد الجهه الخاصه من الصفر، يعني ان ا اكس مالو ا اكس سالب، ا اكس غادي يكون سالب. تلقين في هذه الحاله غادي يكون عندنا لو موفمون اذا كان هذا سالب يعني ان ا جي سكالير في جي غادي يكون سالب. في هذا الوقت ديالنا لو موفمون غادي يكون rectiligne retardé uniformément d'une manière uniformément. علاش تزيدوا هذا uniformément؟ ماشي هي uniformément يعني انها retardé d'une manière اللي هي uniforme، بطريقه اللي هي منتظمه. علاش؟ حاجه هذا يعني تغيرات السرعه، تغيرات الخطيه ماشي اسيه، لحقاش تكون عندك d'une manière اللي هي نون يونيفورم. سي الحاله الثانيه اف كبيره هي اللي تكون اف صغيره، يعني القوه اللي كتجر لهاد الجهه غلبات القوه اللي كتجر لهاد الجهه، يعني السرعه غادي تبقى